شوفوا لي صحاباتي هاد ال délice تاع ال citron شحال خرج لي شباب مع غاناش وحشو بنين، surtout العشاق الليم مع noix de coco. هنا قبل ما نشوفوا الوصفة نتمنى ديروا لي j'aime في الصفحة باش تدعموا بنت بلادكم ونستفادوا من بعضنا بعض، و commentaire شباب كيما نتوما، وروحوا نشوفوا الوصفة في رحبه. حكمت قصعه درت فيها 200 غرام تاع دهان مع 90 غرام تاع sucre glace، deux jaunes d'œufs، zeste تاع citron، 40 غرام تاع noix de coco. لميت بالفارينه، خليتها تريح، عمرتها في les moules تاع الحديد على شكل قلوب، وانتم ديروا الشكل اللي يساعدكم. طيبوها مع احمرار شباب وخلوها تريح قبل ما نعمروها. هنا حكمت كاسرونه درت فيها الغاناش باش بديت نخدم فيه نص كاس تاع ماء مع نص كاس تاع سكر مع مغرف كبيرة تاع غلوكوز. درتهم على نار قليله وخليتهم حتى يبدا داك السائل يعقد شوية. بعد ما يعقد نقلعوه من النار، نديروا له 150 غرام تاع chocolat blanc مع ملون اصفر على جال la couleur. اللي يبغي يدير ال zeste تاع ال citron يدير، هي غير ال citron déjà هنا يكفي. وخليه نغطوه ونخلوه يريح غاية، ومن بعد كي تبغوا تخدموا به bien sûr طلعوه بال batteur كيما اي غاناش نخدموه، ونحلو ونجيبو هذوك القلوب اللي خدمناهم نعمروهم بهذا ال crunchy اللي دايرة فيه ال feuilletine مع ال gaufrette لميته بال crunchy تاع الليم. جهة ندير فيها هذا ال croquant، وجهه ندير فيها هذيك الحشوه تاع ال noix de coco الشابة البنينه اللي نموت عليها، وراني دايرتها لكم في فيديو سابق. هنا نغطوهم بال chocolat blanc اللي لوناها ونديروا لهم هذاك الكاناج وتخرج كيما هكا ومع.